لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في يوميات خالد. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم عصير ديال الفقوس، تيجي زوين بزاف ومفيد للصحة، وجربوه الا عجبكم. فعلوا الجرس وديروا اللايك وبقاو مع الفيديو حتى الاخير باش تشاهدوا جميع العناصر بالصحة والراحة. غادي ندوزو المكونات ديال العصير ديال الفقوس. ان شاء الله ملي تيكون الفقوس موجود خصنا نستافدوا منه. العصير ديالو تيجي مزيان ومفيد للصحه. هذا راه الفقوس ماشي الخيار، الخيار. غادي ان شاء الله غادي نديرو الفقوس والبنان والمركز ديال الليمون والحامض، وعندي واحد الياغوت ديال البيستاج، وعندي كاس مع مرش عبرتهم 5 المعالق. الذوق تيبقى اختياري، ممكن تزيدوا السكر ممكن تنقصوا. وعندي طرونس ديال الماء. غادي ندوزو ان شاء الله نقيو هادشي ونقطعو ونرجعو معكم. حنا ملي قطعنا الفواكه ديالنا حيدنا ديك القشره الرقيقه ديال السيترون وقطعناه. دابا غادي نطحنوه ونصفيوه وعاد نرجعو نطحنو البنان والخيار الفقوس. المركز ديالنا طحناه ديال الليمون والحامض. هاد البنانه دخلتها المجمد باش تبرد مزيان، قشرتهم وقطعتهم درتهم في المجمد حتى تجمدوا عاد نطحنوه. نضيفوا لهم هاد السكر بسم الله. نطحنهم ونرجعو.
الكميه اللي عطانا هذه تتهز عندي 2 لتر وربع. هاد الجبانيه شوف كيفاش جا خاطر تبارك الله.